اليوم بدي اعمل سبانخ باللحمة. حطيت شوية زيت عليه وشوية زيت زيتون، رح احط الثوم، رح اقليهم شوية ثوم لتدبل، وبحط فوق منهم اللحمة المفرومة. رح نزل اللحمة المفرومة، رح رش بهار، بدها شوي، ورح نزل فوق منهم السبانخ. هي ما شاء الله عم يقبلوا. هلا ححط لها الملح، ما تملحوها كثير لانه هي بتنزل مادة مالحة. السبانخ ما بنكتر له ملح. شوفوا ما شاء الله. هلا رح نزل الكزبرة الخضرة فوق منها. هيدي خلصت معنا السبانخ. إذا عجبكن اعملوا لي like و follow و share. ألف صحة علينا وعليكم.